بابا وبا، واش عارف بلي في هاد اللحظة كتضيع ملايين ديال الفرص ديالك؟ انا واحد منهم كنموت دابا وانا باغي غير نعيش ونشوف الدنيا. كل مرة كدير هاد العادة كنضعف، كنموت بشوية بشوية، وكنحس براسي ما عندي حتى قيمة. انا ماشي غير خليه، انا المستقبل ديالك. نقدر نكون سبب في حياة جديدة لو عطيتيني الفرصه. في دارك وانت بوحدك كتحسبها عاديه، ولكن كتضيع طاقة كبيرة من جسمك بلا فايده. ملي كتكرر هاد الشيء بزاف، الجسم ديالك كيتاثر، النشاط كيهبط، وحتى التركيز كيضيع مع الوقت. حافظ عليا وخلي طاقتك، دير حياتك بنشاط وخليك قوي. ما القرار ديالك اليوم كيصنع المستقبل ديالك.